حبوباتي، سميراتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بيهم وصباح الحمد لله يا ربي. Enfin البنات راح نبارطاجي معكم la vidéo اللي شحال وانتم تستناو فيها، واللي هي راح نعلن على جنس ال bébé، est-ce que عندي طفله ولا طفل. المهم البنات، قبل ما نبداو حبيت نشكركم، merci beaucoup على كامل التشجيعات تاعكم، على كامل التعليقات تاعكم، ربي يخليكم وربي يحفظكم ان شاء الله. وتاني البنات حبيت نقول لكم في هاد la vidéo راح نبارطاجي معكم بزاف حاجات يعني اللي يخص ال bébé، شوية مشتريات، يعني واش كنت كومونديت، المهم حاجات اللي راح تستفادوا منهم. وتاني البنات راح نجاوب على بعض الاسئلة اللي à chaque fois تسقسوني عليها، اللي هي شحال من شهر عندك، واش من شهر راح تولدي فيه، الى اخره. المهم بلا ما نطول عليكم البنات راح نخلي لكم الانستغرام تاعي لهنا، اللي ماهيش مابونياتني نقول لك حبيبتي روحي ابونيني، parce que كاين عفايس ما نقدرش نبارطاجيهم هنا في اليوتيوب، بارطاجيهم في الانستغرام، voilà. Donc البنات ال question الاولى ولا السؤال الاول اللي هو شحال من شهر عندك. Donc البنات انا عندي دوكا شهر، عندي 7 اشهر ونص، مازالوا لي 10 ايام وندخل ان شاء الله في الشهر الثامن. Donc راني قريب ان شاء الله. ما بيش هادو الاشهر كيفاه فاتوا، صراحة ما حسيتهمش كامل. Bon ماشي ما حسيتش، حسيت لهم، تعبت لهم، mais شغل فاتوا يعني tout de suite يعني. المهم donc انا شهر اللي راح نولد فيه ان شاء الله في جويليا. المهم شهر اللي راح يدخل في la fin تاع جوان وجويليا، donc ما علبيش وقته. المهم هذا ما. وبالنسبة للوحم حبوباتي كيفاه كان فاتني، صراحة البنات كان فاتني بزاف بزاف صعيب. شوفوا ما كنت نقدر ناكل والو، ما كنت نقدر نشرب، يعني imaginez الماء كنت نشربو كنت نتقيا حاشاكم، ليترا نخلصها في اسبوع، يعني قريب نشفت. تاني الحاجة شوفوا اللي كنت نحبها ونحبها نحبها هي الحامض، حاجة حامضه ناكلها عبالكم، ما فيش كيفاه، ومشكل كيفاه تشوفوني كيفاه ناكل عبالكم تشوكاو. المهم تاني الحاجة اللي كنت توحمت عليها هي السردين، الطبيقات هذوك تاع السردين. شوفوا قبل ما نعرف روحي بلي راني بالحمل بيومين، نضت هكذاك جهة 2 تاع الليل ولا، وبعدين جاتني واحد السخفه، هي البنات هذيك السخفه وحدها شغل ما على باليش كيف راح نفهمكم. وكانت عندي هنايا عجوزتي، donc رحت قلت لها بلي انا سخفانه على الطبيقه تاع السردين، عبالكم مزية شريتهم. المهم كليتهم برد خاطري، بعدها بيومين باش عرفت بلي راني بالحمل. Donc هذيك الحاجة اللي شافيه عليها بلي صح صح سخفت عليها. تاني البنات الحاجة شوفوا اللي جاتني صعيبة هي اني كرهت الزوج تاعي، ما كنتش عبالكم ما كنتش نحبه خلاص خلاص خلاص، عبالكم غير نسمع صوته ولا نشم ريحته نحب نروح نضربه، ما عبيش. الحمد لله يا ربي، وربي يرزق اي وحده ان شاء الله، وربي يرزق اي محروم. صراحة والله غير احساس بزاف بزاف هايل، malgré هذا الشيء كامل اللي فوتو، mais والله كي تحسوا بالشغل كي يكون ال bébé تاعكم يتحرك في كرشكم ولا عبالكم، ما فيش كيف نقدر نوصف لكم هذاك الاحساس. المهم ربي يرزق كل وحده ان شاء الله، ربي يعمر كل وحده ان شاء الله. وهذا ما كان. Donc حبيباتي بلا ما نطول عليكم بزاف نروحوا كيف كيف نشوفوا واش عندي. 5, 4, 3, 2, 1. طول ما احنا سوا الفرحة تملى القلب، بالحب ارتوى ورد إلنا بالدرب، واللي بكرة نستنى عيون مشتاقة تلقى. Voilà حبوباتي كما شفتوا عندي طفل. عبالكم البنات سبحان الله يا ربي، من نهار فت بالحمل وانا عندي احساس باللي جايني طفل. الا كان تشوفوا البنات هذاك la vidéo اللي نهار درت المفاجاة للزوج، شريت له هذاك الصبيبط اللي جاي في ال bleu، كاين في ال rose وكاين في ال bleu، انا شريته له في ال bleu، يعني دايرة بحسابي باللي طفل. والمهم ما يهمش صراحة كي طفله كي طفل، l'essentiel يكون في صحة تامة، هذا ما كان، ونسلكو في زوج، هذاك هو الصح، voilà. وبعدها انا حبيباتي كنت خرجت باش نروح نجيب له la commande تاعو اللي كنت كومونديتها من موقع علي اكسبريس. شوفوا البنات imaginez عندي دوكا شهر وحاجه باش لحقوني، وما لحقونيش كامل، لحقوني غير 3 حاجات برك، ومازالوا ما لحقونيش منهم. ما علاباليش même pas وقتاه يلحقوا، donc راح نصور لكم واش كان لحقني. ومن بعد البنات انا رحت باش ندير له l'endos تاعو. هاو لكم البنات l'endos اللي راح نخيطو له، شوفوا لي شحال هايل. برك انا راح نديرو في ال bleu ciel. دوك تشوفوا القماش اللي كنت خيرته، هذا هو البنات. شوفوا جاي في ال bleu ciel فيه نقاطي بويض. انا ما حبيت هذوك اللي يكونوا فيه زخارف وما علاباليش واش، كنت حابة simple، كنت حابة bleu ciel simple كامل، بصح ما لقيتش عندها. وتاني البنات راح ندير واحد المخاد تاع la déco، هذوك الغيمه والنجمه. Bon الغيمه نديرها في ال blanc simple مع هذيك البابيونه، وهذاك النجمة راح نديرها بهذاك القماش اللي راح نخيط به، هذاك ال bleu ciel اللي فيه النقوطه هكذا، باش ندخل شوية الالوان ما يكونش simple خلاص. ومن بعد انا حبيباتي رحت باش نشري له شوية عفايس تاعو. شوفوا حبوباتي، ما حباش نكثر له الحوايج، حابة نشري غير قيس 3 اشهر الاولى فقط، parce que كما علابالكم ال bébé كبر يعني tout de suite، وتاني ما عنديش يعني تجربه من قبل هكذا باش ما نخسرش في باطل. المهم ودوكا حبيباتي راح نشارك معاكم واش كان لحقني. كما قلت لكم البنات، شوفوا صراحة الحاجات عندهم les prix ملاح شويه، bon كاين الغالي وكاين الرخيص على حسابكم نتوما، ولحقوا كما هي. كاين حاجة برك اللي لحقتني ماشي كيما كنت متوقعتها، دوك تشوفوها. المهم هنا كنت كومونديت له هادو التقيشرات، شوفوا لي شحال هايلين، بصح يجيوها كبار، يعني هادو ما واقيلا حتى 4 شهور هكذاك ولا 5 باش يجوه. تقدروا تلبسوه شغل les bas ولا تقدروا تنقصوا فيه، المهم كيما تحبوا. كاين بزاف les modèles. دوك نخلي لكم البنات la photo يعني كي مصورينو بيا باش تشوفوه مليح. هاولكم كيف داير. تاني كما قلت لكم كاين بزاف الوان، تخيروا نتوما على حساب واش راكم حابين. بالنسبة للبنات هذا الموقع ما تقدروش تشرو منه اللي ما عندهاش la carte هذيك فيزا ولا ما بيش اسمها، donc انا كنت بعتهم لصاحبتي، هي شراتهم من عندها. المهم تاني شريت له هاد الصبيبط. شوفوا لي البنات شحال يهبل، شوفوا لي شحال صغيرون صغيرون صغيرون. ال problème تاعو شوية يتكرفص، اللي حطيت له هذاك الداخل باش زعما يبقى واقف. donc هاولكم كيف دايرة، شريت له من 0 ل6 6 mois. المهم mais دوكا ما راحش يجي، اكيد راح يجي كبير عليه شويه. شوفوا لي شحال يهبل. المهم جاي في ال marron، voilà. هذا le prix تاعو واقيلا 80,000 بدراهمنا، وفي les magasins هنا تلقاوه 100 وحاجه ولا. المهم كما قلت لكم كاين بزاف عندهم حاجات يهبلوا، mais شوية يطولوا المدة التوصيل تاعهم، شوية يطولوا فيها. وتاني كما قلت لكم ما يبعثوا لكمش كلش في بعضو، كما انا لحقوني هادو عفايس واحد اخرين مازالوا ما لحقونيش. تاني البنات كومونديت له هادي. شوفوا انا عن بالي في الاول drap، قلت هادي باش زعما نغطي بيه ولا، finalement يا البنات شوفوا واش لحقني. هادي طرشونه ولا المهم حاجة اللي نمسحلو بها. شوفوا شحال صغيرة، عبالكم تشوكيت كي شفتها، والله غير كنت حسبتها ال drap. وهادي كنت شريتها 60,000 ب le prix تاعنا. المهم معليش، mais ما شكيتش نعاود نزيد نكوموندي من عنده صراحة. كما قلت لكم يطولوا على جال المدة اللي يطولوا فيها، ما حتى تنساو واش كنتو كومونديتو. المهم ودوكا راح نشارك معاكم واش كنت شريت له. Alors الحاجة الاولانية اللي كنت شريتها له، كنت شريت له هاد البساط باش نبدلو فيه la couche. Donc جاي double face، فيه من الفوق هذا البساط العادي جاي طري، ومن اللورا فيه هذاك غير بلاستيك برك. شوفوا كاين اللي يتباع بلاستيك وحده، نتوما ما تشروش هذاك البنات parce que يحرق ال bébé، فهمتوني؟ هاي لكم واش نقصد. كاين اللي يتباع وحده هكذا، وقيلا يتباع 20 mille، ما تشروهش البنات، شرو اللي يكون معاه القماش من الفوقا كما شريت انا. وكاين تاني اللي معاهم الوساده تاعهم، انا شريته وحده، شريته 45,000. كنت شريت له هديه البنات، شوفوا لي شحال تهبل. المهم هذه كي خلق اليامات الاولانيين نلبسها له تحت الحوايج، من بعد كي يفوت 20 يوم ولا نرجع نلبسها له وحده، parce que كما قلت لكم انا نزيد في عز الصيف. Donc شريتها له من 0 ل3، وخلطوا البنات من 3 ل6 تاني، parce que كما علابالكم ال bébé كبر يعني تمتم. شريت له هذا اللي جاي ديكولتي، ومن بعد نزيد نشري له اللي يكونوا ب les manches تاعهم. المهم هذا شريته 40,000 واقيلا. شريت له تاني حبوباتي هاد الشورت، شوفوا لي شحال تاني صغيرون يهبل. Donc جاي في ال bleu. عبالكم البنات شوفوا الالوان ما كانش، كاين غير ال bleu، ال gris، ال vert، هذا واش راح تلقاو. يعني ما كانش les choix بزاف. المهم هذا شريته له 25,000 تاع القطن يعني تاع الصح. وشريت له مع هاد ال tricot. Bon، هو ماشي كيف كيف، انا شريت له يعني كل واحد وحده. Bon، على كل حال les motifs اللي فيهم مبدلين شويه. كما قلت لكم البنات، تريكوات كي تشروهم شرو هذوك اللي يجيو من الفوقا، فيهم هذوك السرطيخات ولا القفالي هكذا، باش يعني كي تلبسوهم تعرفوا. المهم هذا كيف كيف شريتو له 25,000. تاني حبيباتي، واش كنت شريت له؟ كنت شريت له هاد débardeur في ال blanc. شريت له غير واحد، من بعد نزيد نعاود نشري له زوج ولا. هاولكم البنات على القطن تاع الصح. كاين تاني هادوك تاع la mousse، راهم يتباعوا 10,000، 15,000. هادوما يديروا 25,000 حتى ل30,000، ال maximum 30,000. المهم شريتلو تاني هاد الشابو، هذا déjà شفتوه من قبل، شريتو 15,000، مكتوبة فيها ما شاء الله. وشريتو هاد الشابو هذا تاع الخروج ماشي تاع الدار. عبالكم البنات، هذا حابة نشريلو معاه واحد ال salopette. المهم الا كان عرفتو هذاك الموديل اللي يكون فيه الدبدوب اللي جاي في الوسط. المهم هنا في جيجل مازال ما لقيتوش، mais ان شاء الله الا كان لقيتو راح نشاركو معكم. اصلا ان شاء الله حبيباتي بعدا نبارطاجي معكم la vidéo تاع مشترياتو، parce que مازال خاصين بزاف حاجات، ونشارك معكم la valise تاعو اللي راح نديها معايا للسبيطار والحاجات اللي تحقوهم bien sûr. Donc شريت له تاني هادي. شوفوا حبوباتي، هذه كي تشروها شرو اللي تكون يعني البلاستيك من تحتها هكذا، باش كي تكونوا ترضعوا فيه ولا يلدش ما يرويش حوايجو، فهمتوني؟ ما يشمخهمش، باش ما تبقاوش تبدلوه. تاني شريت هادوما الاخرى، واش اسمهم هادوما؟ Les gants باش تغسلوا بهم، وحده لوجهو ووحده ال corps تاعو. شو هادوما اللي يكونوا حنان، هادوما شريتهم 15,000 ولا 20,000، normalement 15,000، نسيت le prix تاعهم. هادوما تاني تسحقوهم البنات. شريت له تاني هاد السربيطه تاع وجهو. Bon، ما جايش كبيرة بزاف وما جايش صغيرة خلاص. هاي لكم كيفاه دايره، جبتها في صفر، واخيرا بدلت ال bleu. هذه كنت شريتها 25,000. هادو ما تسحقوهم، لازم تشرو منهم bien sûr. وشريت له تاني، كنت شريت له هاد السربيطه تاع ال corps تاعو، هذه جاية كبيرة شويه. شوفوا حبوباتي، كاين هذاك تاع 90,000، هذوك هايلين هايلين، بصح شوية غاليين. شريت له هذه تاع 45,000، mais normal، ماشي زعما مليحة مليحه، mais معليش نديباني بها وبعدين نعاود نزيد نشري له. Donc بالنسبة للمحل اللي كنت شريت له، دوك نخلي لكم la page تاعو لهنا. وهذا صبيبت، هذا déjà كنتو شفتوه معايا من الاول اللي كنت نهار درت الاخر، واش اسمها يا ربي، المفاجاة للزوج. شوفوا هذا بصح تاع الشتا، mais نظن نهار تكون شتا يكون كبر عليه شويه، صغار عليه، قصدي رجلو كبر عليه. هذه كنت شريتها 50,000 وقيله ولا 45، لا غير نسيت يا البنات. المهم واش شريت له تاني؟ كنت شريت له هادوما تريكاوات، هادوما البنات تاع الزيت، هادو كي تكونوا تقمطوا فيه ولا تلبسوه له تاني تدوه معاكم للسبيطار. يعني كي يخلق البنات لازم الفرمليه ولا راح تقول لكم يعني على هادوما، parce que على بالكم كي يخلق ال bébé يكون فيه واحد الماده، هذيك المادة راح تكون بزاف مفيدة ليه، donc راح تلبسوا له هادوما. ما همش غاليين بزاف، وقيله 15,000 ولا 10,000. Bon، la qualité تاعو ماشي مليحة بزاف، هما جايين شغل تقريبا jetables. المهم donc تسحقوا زوج ولا ثلاثة le maximum، زوج يكفوا. المهم شريت واحد في البيض وواحد في ال bleu. وهذه البنات اللي راح نخرجوا بها من السبيطار، هذه لو كان نقول لكم حكايتها، هذه حنا تربينا فيها ومن بعد عاودت عطاتها لي الام تاعي. Donc جاية خشينه لاباس بها، يعني ماشي قديمة بزاف بزاف بزاف. اصلا هذه ما حاش يعني ماشي راح نستعملها بزاف، غير نهار نخرجوا ولا نضربلو ال vaccin، voilà، هذا ما كان.